السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن احوالكم ان شاء الله بصحه جيده. فاليوم ان شاء الله غنشارك معكم هاد الشوربه ديال الدنجه اللي كتجي لذيذه وزوينه في نفس الوقت، فكنتمنى تنال الاعجاب لكم. ودابا ان شاء الله ندوزو مع الطريقه. انا عندي حبه ديال المطيشه وحبه ديال البصله وحبه صغيره ديال البطاطا وحبه وحده ديال خيزه اولا جزر. عندي واحد 4 حتى 5 ديال الدروس ديال الثوم، وعندي 2 دنجالات، هنا عندي قزبور يابس، عندي تحميره يعني فلفل احمر، وعندي الخرقوم، وعندي البزار هنا اولا الفلفل الاسود. من طبيعه الحال كاينه الملحه حتى هي. مي في كاسرونه اولا في طنجره غادي ندير الزيت، المهم زيت الزيتون والزيت النباتيه. غادي نضيف عليها واحد شويه ديال البصله، وغنضيف لها الملحه. وهنايا غادي نضيف حبه وحده ديال المطيشه. فهنا غادي نحاول انني غادي نقليهم مزيان. من بعد غادي نضيف الثومه، وهنايا غادي نضيف التوابل. غادي نحركوا هاد المكونات كلها مع بعضياتها. وغادي نضيف هنايا الخضره، يعني الدنجر قطعته، خيزو، ديك الخضره كلشي قطعتها. المهم غادي نبقى هنا حتى غادي نقلي المكونات كلها مع بعضياتها، ومن بعد غادي نضيف الماء الكافي اللي غادي طيب فيه ديك الخضره. صافي غادي نخليه هنا حتى غادي يطيب مزيان. من بعد ما طابت فهنا غادي نطحنها، غادي نضيف لها واحد 2 حبات، المهم على حسب الفرماج، على حسب. هنا غنضيف لها 2 حبات ديال الفرماج، ومن بعد غادي نطحنوا هاد المكونات. ومن بعد يعني داك اللي بقى غادي نضيف ليه واحد شويه ديال الحليب هكا باش غتجيني شويه خفيفه. ومن بعد ما طحنات كلها فكنعاودو نحطوها فوق البوطه، نرجعو حتى كطبخ. كنزيدو شويه ديال القزبر المعدنوس وكنتصوبها هي على هذا الشكل كما كتشوفوا. هنايا كتجي لذيذه بهذه الطريقه هذه، بالاخص مع فيها يعني الدنجال. فكنتمنى تنال الاعجاب ديالكم. وهنا كنبغي نشكر جميع المتتبعين ديال هذه القناه اللي من المغرب وخارج المغرب. ومهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم، في الفيديو اخر ان شاء الله.